السلام عليكم. دونك بالنسبة لا دوزيام شابيتر في الكورون الترناتيف اللي هما لي بويسونس. الوغ تنكالكوليو لي ديفيرون بويسونس دون انستالاسيون. دونك لي بويسونس كاينه بويسونس اكتيف سميتها اكتيف وسميتها ابسوربي وسميتها كونسومي اللي هي بي. دونك تساوي يو في ايكوس في وتساوي الروندمون في البويسونس اوتيل. وكاينه لا بويسونس رياكتيف كي تساوي يو في اي سينوس في تساوي بي طونجونت في. وكاينه لا بويسونس ابارونت اللي هي لا طونسيون توتال في الكورون توتال تساوي الراسين بي او كاري زائد كيو او كاري. دونك هادو هما لا بويسونس كالكولي في الانستالاسيون. فاكتور دو بويسونس هو بي على اس والروندمون هي ديك نو. دونك الوحده ديال البويسونس اكتيف هي الوات، دونك تنسميوها اكتيف و ابسوربي و كونسومي بحال. والوحده ديال لا بويسونس رياكتيف هي الفار فولت امبير رياكتيف، حيت عندها البويسونس رياكتيف تو سكي اندكتيف و كاباسيتيف. دونك تنوحد نرمزو لها بكي والوحده ديالها هي الفار. وكاينه لا بويسونس ابارونت بيان سور هو لا بويسونس توتال، دونك بالفا الفولت امبير في ا. دونك هاد لا بارتي سي تري امبورطونط في الكالكول دو كونسوماسيون دينيرجي ديال اون انستالاسيون الكتريك. دونك اغلبيه اللي تيغلطوا هما ديك لا بويسونس اكتيف ابسوربي كونسومي، متعرفوش هاد السميات كاملين. دونك بالنسبه للبويسونس اكتيف تدار لا سوم، يعني في اون انستالاسيون تنديروا لا سوم ديال بي 1 زائد بي 2 زائد بي 3 زائد بي 4، يعني تنديروا لا سوم ديال لي بويسونس اكتيف كاملين. و ميم شوز بالنسبه لا بويسونس رياكتيف هي تدار لا سوم ديال لي بويسونس كاملين، يعني كي توتال تساوي كي 1 زائد كي 2 زائد كي 3. بالنسبه لا بويسونس ابارونت ما تيدارش لها لا سوم. الوغ باش تحسبها خصك تجمع بي توتال و كي توتال وتدير راسين ديال بي توتال او كاري زائد كي توتال او كاري، يعني مش تجمعش الجبريك، يعني مش تجمعش لا سوم ديال لي ديفيرون بويسونس اكتيف دو شاك انستالاسيون. الوغ تجمع غير لي بويسونس اكتيف و لي بويسونس رياكتيف. دونك بي يو تتسمى بويسونس اوتيل. دونك اون بويسونس اوتيل تتكون عند الموتور، يعني تتكون دوني في الموتور كونسومي ولا اوتيليزي باغ لو موتور. و فاكتور دو بويسونس عندو سميه اخرى تيتسمى كوس في، يعني اما تنسميوه فاكتور دو بويسونس اف بي هي بي على اس، اما تنسميوه كوس في. الوغ لو بلوز امبورطون هما لي مو تكنيك بيان سور، حيت بور كالكولي كوس في راه خصك تعرف شنو هو كوس في وشنو هو فاكتور دو بويسونس. دونك كتبنا هنايا فاكتور دو بويسونس. انا غناخدو هاد كوس في ونحطوه هنايا. دونك اف بي تساوي كوس في. الوغ بالنسبه للكالكول ديال لي ديفيرون بويسونس اكتيف رياكتيف ابارونت، il y a deux types de charges. كاين دي شارج ريزيستيف اللي هما دي ريزيستانس، يعني اون شارج اللي فيها ريزيستانس كوم باغ اكزومبل دي لامب دي رادياتور لي فور رادياتور تلفازة تيفي. دونك تيتسموا دي شارج ريزيستيف. لا بويسونس ديالهم تتكون مكتوبه عليهم، يعني ان لا لومب تتكون مكتوبه على اون بويسونس. هاد لا بويسونس هي بويسونس اكتيف ولا لا بويسونس كونسومي. لا رياكتيف تساوي زيرو، و بيان سور بي تساوي اس، يعني بويسونس ابارونت تساوي لا بويسونس اكتيف ولا لا بويسونس كونسومي. دوزيام تيب دي شارج اندكتيف. دونك لي شارج اندكتيف باغ اكزومبل موتور. دونك موتور باش نقصدو على موتور، دونك اي حاجه فيها موتور، ثلاجه، ماكينه الصابون، المهم اي حاجه فيها موتور كونسوماسيون ديالها الي ديفيرون على الكونسوماسيون ديال لي لامب. دونك الموتور اون جينيرال تيكونوا عندو 3 دوني بلوز امبورطون.
دونك تيعطيوك لا بويسونس اوتيل. دونك لا عطاوك لا بويسونس اوتيل تيعطيوك معاها الروندمون باش تحسب لا بويسونس كونسومي، و تيعطيوك كوست في ديال الموتور. دونك هادو هما لي 3 زيليمون اللي خصهم يتعطاو في الموتور. الا كانوا عندك هاد لي دوني دونك تعرف ان لا شارج بعدا اندكتيف. دونك ما عطاوكش الروندمون، دونك لا بويسونس اللي كيكونوا عطاوك يعطيوها اكتيف ديريكتومون، تيعطيو لا بويسونس اكتيف، تيعطيوش مع الروندمون. حيت شفنا في ليكزامبل من الروندمون يساوي بي اوتيل على بي ابسوربي. دونك هادي الكالكول ديالها سي تري. دونك بويسونس تساوي الروندمون في بي اوتيل، كي تساوي بي طونجونت في، و اس تساوي الراسين بي او كاري زائد كي او كاري. دونك هادو هما لي فورمول اللي تتحسب بهم لا بويسونس اكتيف رياكتيف ابارونت ديال انستالاسيون كيلكونك اللي تتكون من اون بارتي ريزيستيف و اون بارتي اندكتيف. بالنسبه ملي تتكون لا فاكتور دو بويسونس كبيره، دونك تنحاولوا نديروا لاميليوراسيون ديال كوسفي، تنزيدوا ان كوندونساتور اون باراليل تيعطيني اون نوتر بويسونس رياكتيف مي نيجاتيف، و تنقص ليا من لا بويسونس رياكتيف اللي كانت، و ديك الساعه تنقص ليا في، و تنلقاو كونسوماسيون بلو فيبل، ومنها تنلقاو لا فورمول باش نكالكوليو لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور. دونك بالنسبه للتريفازي دونك ما كايناش شي شونجمون كبيره. لو شونجمون اللي كاينه هي ديك الراسين دو 3 في البويسونس اكتيف ورياكتيف والابارونت، ما تنخدموش بهم حيت ما تعطيوناش تيكونش عندك لي دوني هو الكورون. دونك تنخدموا بلي فورمول اللي كانوا عندنا قبيله. بالنسبه في التريفازي كاينه ان ميثود دو وات متر. دونك وات متر تيحسب لا بويسونس، الوغ بي توتال هو بي ا زائد بي بي، يعني لا سوم ديال لي طونسيون، والكي رياكتيف هي راسين 3 بي ا ناقص بي بي دوزيام بويسونس ديال الوات متر، و كي راهي الراسين اس او كاري موان بي او كاري. دونك باش تحسب لي بويسونس افيك هاد لا ميثود ديال الوات متر. دونك ولي فورمول الاخرين في التريفازي تيبقاو هما يعني ديما تتبقى واخا تكون لا شارج تريفازي لي موتور تريفازي، دونك تيبقاو هاد لي فورمول هما بي تساوي الروندمون في يعني بويسونس اكتيف هي الروندمون في بويسونس اوتيل، كي هي بي طونجونت في، و اس هي راسين بي او كاري زائد كي او كاري. دونك ما تيتبدل حتى شي حاجه في لي فورمول، سوف كو الموتور فاش كوبلاج ايطوال ولا تريونغل، دونك هذاك ماشي مشكل. يعني واش غتخدم بلا طونسيون سامبل او بيان بلا طونسيون كومبوزي، دونك هذيك تشوفها مع لو بروف باش يعطيك علاش واش كوبلاج ايطوال ولا كوبلاج تريونغل وشنو هو الفرق بيناتهم. الوغ هنا ناخذ ان بتي اكزرسيس. دونك هنا بالنسبه للتريفازي دونك بور لاميليوراسيون ديال الكوسفي تناخذ كاباسيتي اون ايطوال و كاباسيتي اون تريونغل، وكل وحده لا فورمول ديالها بور كالكولي لا كاباسيتي. ولو كوبلاج تريونغل هو لي بريفيرابل اللي تيستعمل في الاندستري بزاف، لي 3 فوا موان امبورطون كو ايطوال. بالنسبه ليكزرسيس دابليكاسيون دونك ناخذ اون انستالاسيون الكتريك فيها 10 امبول ديال 75 واط، الرادياتور الكتريك فيه 1,875 كيلو وات، و 3 موتور الكتريك ايدونتيك ابسورب اون بويسونس 1,5 كيلو وات افيك فاكتور دو بويسونس 0,8. الوغ هنايا كاتبين لا بويسونس ابسوربون يعني بويسونس ابسوربي، دونك اوتوماتيكمون علاش؟ لان ما عاطينكش الروندمون، يعني عاطينك لا بويسونس ابسوربي. دونك بارفوا تيعطيو لا بويسونس اوتيل و تيعطيو مع الروندمون، دونك باش تحسب بها لا بويسونس ابسوربي ولا اكتيف كونسومي بار لانستالاسيون. دونك مطلوب منا في لا كيسيون الاولى كاين لا بويسونس اكتيف رياكتيف كونسومي بار لانستالاسيون. الوغ تناخدو طابلو تنكتبو لي شارج تنحسبو. الوغ امبول دونك بي هي اللي مكتوبه في البوله، مكتوبه فيها 75 واط، نضربها في 10 البولات، دونك 75 مضروبه في 10 لي لومب تعطيني 750 واط. لا بويسونس رياكتيف ديال البوله قلنا راه هي 0، ولا بويسونس ابارونت هي لا بويسونس اكتيف. دونك هادشي اللي قلنا في الاول في لي بويسونس ولا لي شارج ريزيستيف. دونك نفس لا فالور هنايا 750 فولت امبير. بالنسبه للرادياتور تا هو اون شارج ريزيستيف، الوغ تا هو
لا بويسونس ديالو هي اللي مكتوبة فيه، دونك كاين غير واحد، الوغ غتعطيني 1.875 كيلو وات هي لا بويسونس اكتيف. بالنسبة لا بويسونس رياكتيف زيرو حيت تشارج ريزيستيف، ولا بويسونس ابارونت هي لا بويسونس اكتيف هي 1.875 كيلو فولت امبير في ا. بالنسبة لي موتور، دونك تروا موتور ايدونتيك، دونك عطينا لا بويسونس اللي عطاونا في الكاي تشارج، عطاونا بويسونس اكتيف، دونك غادي نضربها في 3، دونك 3 مضروبة في ولا 1.5 مضروبة في 3 لي موتور، دونك غتعطيني هي 4.5 كيلو وات. بالنسبة للبويسونس رياكتيف ou bien la puissance apparente، donc عندك ديجا كاينه اون ريلاسيون كوس في هو بي على اس، الوغ اس تساوي بي على كوس في، الوغ اس تساوي بي على كوس في، الوغ نحسبو لا بويسونس ابارونت، دونك غتعطيني هي 4.5 ديفيزي على 0.8 تعطيني 5.625 كيلو فولت امبير. الوغ من هنا غنحسب لا بويسونس رياكتيف كي، الوغ تنعرفو ان اس تساوي الراسين بي او كاري زائد كي او كاري، الوغ كي تساوي الراسين ديال اس او كاري ناقص بي او كاري، الوغ الراسين ديال 5.625 او كاري ناقص 4.5 او كاري، دونك غتعطيني لا بويسونس رياكتيف، دونك غتعطيني 3.375 كيلو فولت امبير رياكتيف فار. الوغ من بعد تندير لا صوم بي توتال و كي توتال، دونك كي توتال هي الاولى، دونك 0 زائد 0 زائد ديك 3.375 غتعطيني هي نفس لا فالور هادي، دونك نديرو لها كوبي كولي غتعطيني نفس لا فالور. بالنسبة لا بويسونس اكتيف نديرو لا صوم، دونك 750 وات هي 0.75 كيلو وات زائد 1.875 كيلو وات زائد 4.5 كيلو وات، دونك غتعطيني لا طونسيون توتال هي 7.125 كيلو وات. الوغ دابا باش نحسبو لا بويسونس ابارونت، بيان سور هذا هو الجواب ديال ليكزارسيس لا كيسيون الاولى، هو قال قلب على لا بويسونس اكتيف ولا بويسونس رياكتيف ديال لانستالاسيون، دونك هما اللي جاوبنا عليهم في ليكزارسيس الاول، دونك هادي هي لا كيسيون الاولى. الوغ ندوزو لا دوزيام كيسيون، دونك بيان سور نستعملو هاد لا ميثود في اي اكزارسيس بحال هاد الشكل هذا اللي تيعطيوك دي شارج ريزيستيف اندكتيف مخلطين، بعض المرات تسميوهم دي ريسيبتور 1 ريسيبتور 2 ريسيبتور 3 وتتحسب هاد لو طابلو. دونك دوزيام لا كيسيون طالبين لو كورون كونسومي بار لانستالاسيون، الوغ بدا نحسبو لا بويسونس ابارونت، دونك لا بويسونس ابارونت هي اس تساوي الراسين بي او كاري زائد كي او كاري، دونك غتعطينا 7.88 كيلو فولت امبير. الوغ تنعرفو ان اس تساوي يو في اي، يعني اي توتال في اي توتال، الوغ منا غنلقاو اي، دونك لو فاكتور دو بويسونس هي بي على اس، و سور لا كيسيون اللي قبل هي كالكولي لا فاكتور دو بويسونس، الوغ بي على اس هي 4.5 مقسوم على 7.88 غتعطيني هي 0.9، دونك فاكتور دو بويسونس غتعطيني 0.9، دونك هادي هو مطلوبة في ليكزارسيس في لا كيسيون 2. بالنسبة لا كيسيون 3 طالبين لو كورون كونسومي بار لانستالاسيون، دونك ديجا اس تساوي
اف اي. الوغ لو كورون تيساوي لا بويسونس ابارونس مقسومة على لا طونسيون اللي هو 230 فولت. دونك اس سي ايكال اي فوا اي. دونك بيان سور تنديرو هاد لي زيكسبليكاسيون ديال لي زيكزارسيس باش تفهم الطريقه اللي باش نخدموا بها في الكالكول. نقد نلوح لكم مثلا ليكزارسيس بالكوريجي ما غتفهمش، يعني كاين اللي تيبقى يشوف الكوريجي ما تيفهمش الطريقه بالضبط. دونك فيديو تيخلي انك تفهم الطريقه كيفاش خرجناها. دونك تكون فويا ميزور مع الطريقه ديال التخرج ديال ليكزارسيس. الوغ هنايا لو كورون نشدو ديك 7.88 مقسومة على 230 فولت، تعطيني لابليكاسيون نيميريك. عطاتنا 4.27 امبير. دونك هادي هي لا كيسيون 3. دونك ندوزو لا كيسيون سويفونت. دونك بغينا نديرو لاميليوراسيون ديال كوسفي ديال واحد لانستالاسيون ردوها 0.93. يعني كوسفي رجع 0.93 خرجنا حنا 0.9. الوغ سي تساوي بي طونجونت في ناقص طونجونت في بريم على او كاري في اوميغا. الوغ اول حاجه نحسبو في، الوغ في ا هي كوس، دونك عندنا الكوس هو 0.9، دونك ندير كوس موان 0.9 تخرج ليا 25.84 دوغري. ونحسبو في بريم، دونك بغينا نوصلو الكوس هي 0.93، الوغ كوس موان 0.93 هي تعطيني في بريم هي 21.56 دوغري. وتنعوضو هنايا بي طونجونت 25.84 ناقص طونجون ديال 21.56 على لا طونسيون 230 او كاري في اوميغا هي 2 بي اف اللي هي 2 بي في 50 هرتز. وتلقى لا كاباسيتي ديال كوندونساتور اللي غنديرو بوغ اميليوري لا فاكتور دو بويسونس ديال لانستالاسيون. دونك غنلقاو لا فالور ديال 0.38 ميكرو فاراد. دونك 382